السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي هنشوف برنامج اسمه فيز ميكر. خليني احمل صورة ونشوف نقدر نعمل ايه من خلال الصورة دي. ولكم مثلا الصورة ديت ده 2 دي فلور بلان اهوت. تمام، وبسيط جدا، سهل جدا وبسيط، مفيهوش اي حاجة خالص. ممكن ده ابدا اقول له مثلا ان انا عايز اخليه 3 دي مثلا. طيب هعمل عليه سيلكت، ماشي. هو بدا يجيب لي اهوت، بيقول لي ممكن اقول له اعمل لي ريندر للصورة دي، فيبدا يعمل لي الريندر اللي هي الصوره دي. طبعا اللي عندي رومت عندك تقدر ان انت تاخده كوبي بيست وتبدا ان انت تشتغل عليه عادي بدون اي مشاكل. فتخيل عمل لي الريندر بشكل ايه ازاي، يعني خد الفلور بلان ده وبدا ان هو يعمله بالشكل الجميل دوت. طيب خلينا نختار دوت واقول له اعمل لي بقى حاجه 3 دي artificial visualization، واقول له ميك، يبدا بقى يعمل لي صوره بالشكل دوت. تمام، هو كل صورة من دول تقريبا بتاخد 1 بوينت زي ما انت شايف. طيب ممكن اقول له اضيف لي، اعمل لي لقطة كلوز اب. ممكن تعمل سيلكت على دوت وتقول له انا عايز لقطة كلوز اب، ماشي. ممكن تقول له اد بيبول. تمام، يعني خلينا ناخد الصورة دي برضو واجي هنا واكتب له بقى اد. تمام، ونشوف هيضيف لنا ناس ازاي. تمام، تعال شوف الصورة دي، عملها بشكل جميل اهوت زي ما انت شايف. تمام، بدأ يضيف لنا الفرش ويجيبها لنا بشكل جميل. فالميزة ان انا تقدر تستخدم اي نانو بنانا فلكس جي بي تي ايمج، تقدر تستخدم سدريم، تقدر تستخدم حاجات كتير جدا. هنا عمل لي لقطة مقربة بالشكل الجميل دوت. تمام، اهو ضاف لي الناس اهوت، والراجل اهوت، والناس، واحد بيقرا الجورنان، وفي كلب، ضاف لك حركة كده موجودة. وعرف منين ان انا بحب رقم 22 فحط لي رقم 22. طيب تعالى بقى نجرب حاجه، ان انا اقول له اعمل فيديو. طبعا الفيديو بياخد نقط اكتر. تمام، ممكن تقول له بقى ايه، اضيف لي حركه مثلا. آه، ماشي اهو، عايزه كام ثانيه. طبعا ده بيفرق معاك في النقط اللي هنا، ماشي. ممكن تقول له انا عايز الاشخاص بيتحركوا. تمام، ويبقى في حركه. الميزه ان انت تقدر تديله كذا اوردر في نفس الوقت. تمام، يعني ممكن تقول له انا عايز اعمل زوم ان، عايز اعمل زوم اوت، عايز اعمل روتيت. تمام، تقدر تختار اي كيلينج مثلا، تقدر تختار حاجات من هنا، سدريم، صورة. ممكن تختار كده وتقول له انا عايز اعمل زوم ان. ممكن انلارج. هنا نبدأ بقى نشوف الصورة بشكل كبير، وهنا بقى نشوف التوصيلات واللينكات بين العناصر، ماشي. وممكن بقى تستخدم حاجة اسمها كومبير. كومبير يعني هاخد صورة زي كده، ماشي، واقول له ده رقم واحد وده اكيد رقم بي. تمام، فيبدأ يعمل لي ايه، مقارنة بين الاتنين. ده لو انا عايز. الفيديو بياخد شوية وقت بس بتطلع جودة عالية. تمام، تقدر تختار بقى من هنا انا عايز ايمج، عايز، ممكن تقول له انا عايز اعمل صورة. مش معايا صورة هنا، معاك صورة بتعدل فيها. هنا تعمل صورة بمجرد ان انت تكتب برومت، فيديك واحدة فاضية كده تبدأ انت تحط البرومت اللي انت عايزه. طيب تعالى نتفرج بقى على الفيديو. اعمل سيلكت اهوت، اقدر اقول له وريني الفيديو هنا. نشغل اول فيديو، في حركة اهيت. تمام، طبعا ممكن تقول له قلل لي السرعة بتاعت الناس وحاجات زي كده، بس احنا كنا قايلين له حركة سريعة. احنا هنا قلنا له عايزين في حيوانات تبدأ تتحرك، ففعلا حرك الحيوان اهوت، الكلب عزكم الله. Calm morning, isn't it? Yeah, maybe we can take a walk after lunch. Lovely breeze. Calm morning, isn't it? Yeah. فعمل حاجة جميلة. ممكن تيجي هنا وتقول له انا عايز اعمل اكسبورت لبي دي اف، او تقول له سيف سيلكتد ميديا، هيسيف لك الفيديو. تمام، على الكمبيوتر بتاعك.
تمام. تقدر تيجي على الفيديو ده نفسه وتقول له انا عايز اعلي الريزوليوشن، عندك 1K و 2K و 4K. تمام. فتقدر تتحكم في الجودة بتاعتها. ممكن تعمل له انا عايز اعمل فيديو بشكل اخر. تمام اهو الريزوليوشن اهوت. تمام. تقدر تعدل فيه زي ما انت عايز. تمام. ممكن تقول له اعمل لي صوت. تمام. هو هنا عمل صوت صورة، عمل صوت من نفسه. تمام. انما هنا الفيديو لازم تقول له انا عايز اعمل انا صوت. Yeah, maybe we can take a walk after lunch. Lovely breeze. تمام. فالجميل في البرنامج دوت هو البرنامج خفيف، لكن هو بيربطك بنماذج لغوية كتير ممكن تكون انت اصلا ما سمعتش عنها. طيب خليني مثلا اختار صورة زي دي. تمام. وهقول له عايز درو، انا مجربناش درو دي قبل كده، واقول له ان انا عايز ارسم شخص ما مثلا هنا اهو. تمام اهو. ماشي. ده بقى الشخص ده هنقول له ايه، احنا عايزين بوي هنا. ونشوف هيعملها ازاي. يعني هنقدر نرسم اي حاجة ونقول له اعمل لنا الحاجة ديت. تمام. بحيث ممكن تكون انت عايز نبات معين، عايز حاجة معينة، فهو مديني اختيار اللي هو ان انا ارسم على الصورة اللي انا عايزها وهو يحولها لصورة حقيقية. اهو عملها بشكل جميل اهوت. تمام. يعني حول الشخبطة اللي انا عملتها لصورة طفل جميل اهو ما شاء الله، ربنا يبارك فيه ويحفظه لأهله. ممكن تقول له من هنا امسح لي حاجة، يعني ممكن تقول له امسح مثلا حاجة معينة، ارسم شخص مثلا هكذا. تقدر انت ايه تتحكم في الحاجة اللي انت عايزها. تمام. فهنا بيديك بعض الامكانيات الكويسة. طيب ممكن نيجي هنا ونقول له مثلا احنا عايزين ايه، حول لي النهار لليل. تمام. يبدأ يعمل لك النهار ده يحوله لك لليل. فعمل لي الصورة بالشكل الجميل دوت. ضاف لي اهي اللايتنج اهوت. تمام. وحافظ على الصورة وحافظ على التفاصيل بتاعتها وعملها بشكل جميل. فتخيل من الصورة دي قدرنا ان احنا نعمل ريندر بالشكل دوت، قدرنا نعمل المخطط بتاعنا بالشكل دوت 3D Artificial Visualization، قدرنا نعمل فيديوهات، قدرنا نضيف اشخاص احنا عايزينهم، قدرنا نضيف لوحة فيها تفاصيل. تمام. قدرنا نضيف عائلة كاملة، قدرنا نشوف المنظر بالنهار بالليل. طبعا انت لو وقفت على صورة زي دي وقلت له انا عايزها بالليل هيعملها لك بالليل، ما فيش اي مشكلة خالص. تقدر تتحكم في الانارة، تقدر تتحكم في الضباب. لو صورة خارجية ممكن تقول له ضيف لي عربيات، ممكن تقول له انا عايز الصورة دي في الشتاء، في الخريف، عايز اعمل موك اب للمكان. تعالى نعمل مثلا سيلكت كده ماشي لاي واحدة فيهم واقول له انا عايز موك اب، ونشوف هيعملها لي ازاي. طبعا انت ممكن تيجي هنا وتغير الانجن بتاعك، تخليه فلكس، تخليه GPT ايمج زي ما انت عايز. عاملها لي بالشكل دوت.